السلام عليكم، كوربي معاكم. حد سألني في تعليق كده ازاي يجيب الأبطال أساسا، فهعمل كده فيديو في السريع. عشان تجيب البطل قدامك، أول حاجة أنواع الأبطال هنا ممكن أكون اتكلمت عنها قبل كده. درجاتهم الأخضر، الأزرق، موف، اللي هو الذهبي أو البرتقاني ده. ده بيسموه ملحمي. أنت ابدأ من هنا، لأن التانيين ضعاف جدا. ممكن الرير أو النادر ده ساعات بنستخدمه في حاجات. طيب عشان تجيب البطل قدامك كذا حاجة. أول حاجة اللي هو الهايرنج أو الاستئجار بالعربي، في اللي هو بيديلك محاولة مجانية كل ساعتين. ده بيطلع لك لما أخضر أو أزرق أو بنفسجي إن هما ناس ضعيفة، عشان ده هنا داني حاجة خالص. أو الهايرنج في الجواهر زي كده. تمام؟ ده كل 10 على الأقل هيديني واحد ملحمي. اداني بلوك هيد. طب بلوك هيد ده أنا محتاجه. أوكي. بس آه حاجة كمان إن أنت ممكن تجيبه من هنا، هيرو كارد، كارت البطل، إن أنت بتشتريه بالخواتم أو الرينجز. كل بطل بيبقى ليه تمن، مش كلهم بيبقوا موجودين. تمام. فمثلا آخر حاجة اتضافوا كان التلاتة دول: شايرون، بازيركر، وبول هيد راس الثور. بس فتحوش عدد الجواهر اللي هي مطلوبة. هي دلوقتي أحمر عشان مش عندي عدد الجواهر ده، سوري، الخواتم. ممكن اشتري سكول ميج او ممكن اشتري الاخت دي. بس ما انصحش ان حد يشتري بالخواتم، لان الخواتم مفيدة عشان تعلي ليفل المهارة بتاع الابطال بتوعك. فدي طريقة استئجار سواء مجاني او بجواهر، ان انت تشتري بالخواتم عموما، او ان انت تشتري بال آه، تجمع اللي هي شاردس او شظايا البطل. زي ايه مثلا؟ انا عندي رقم 20 ده، يعني عندي 20 بطل متجمع الشظايا بتاعتهم. مثلا ممكن نجيب مين؟ أعتقد بول هيد ممكن أجيبه. تمام. أهو شايفين أنا جمعت 750، اداني على طول بول هيد. تمام؟ يعني لو عندك 750 شارت هتدوس فيوز هيديلك بول هيد كتير. أنا دلوقتي بقى عندي 2 بول هيد، واحد طلع لي من الرول وواحد جبته من البتاع دي. أنا عايز أزود بول هيد بتاعي. طيب فدي كده يبقى عندنا 4 طرق إن أنت، أو 3 في تجار، أو تشتري بالخواتم، أو إن أنت تجمع الشظايا بتاعه. تجميع الشظايا طبعا بيطلع لي ساعات في الهدايا. ممكن يطلع لي حاجات كهدايا في اللوجن. ممكن ان انا بشتريها ساعات من مثلا اللي هو كامبين كلاش او من حاجات كتير قوي. الشظايا كده كده هتتجمع معاك. طيب بعد ما بتجيلك البطل بيجي ليفل واحد، انت عايز ترفعه ليفل 120. لا، الناس لو دخلت على ناس قوية بتلاقي البطل ليفل 200. ازاي؟ انت مثلا بطل، نجيب مين؟ نجيب مثلا اخ ده هنا. دي انشانترز اركين كاستر ولا ايه؟ ليفل اخرها ليفل 120. في جنبنا نقط هنا، النقط دي معناها حاجه اسمها الجلوري. الجلوري عشان تعلي الجلوري بتاع هيرو، لا اما تديلي هيرو زيه، بطل زيه، لا اما تديله حاجه اسمها جلوري ايج. انا عندي دلوقتي ايه؟ يعني جلوري ايج اهي. وانا مش محتاج ادي حاجه جلوري ايج دلوقتي. لو اديتها لها، هي اخرها 120، لو اديتها جلوري ايج يبقى اخرها 125. فعندنا كام نقطة؟ 12. كل واحدة بترفع الليفل آخر الحد الأقصى للمستوى بتاعها 5. فهتلاقي في الآخر 12 في 5 ب60، زائد ال120 دي 180. زي مين؟ زي أركين كاستر دي أنا كسبتها. هي كام آخرها؟ 185 مش 180. بس ليه؟ احنا قلنا دول هيدولك 180. في كمان بقى في اللي هو التطوير بتاع الصحوة والكلام ده كله، هتلاقي عندي مراحل معينة. يقول لك ايه؟ ماكس ليفل، هيرو ماكس ليفل بلس 5. يعني لو وصلت المرحلة دي او وصلت الليفل ده، هزود لك الحد الأقصى للمستوى بتاعه ب5. فهنا ادي واحدة.
ادي التانية، ادي التالتة، ادي الرابعة. يعني هو لو جبناها ادي 1 2 3 4، فادي 4 وكل واحدة بتزود 5، ادي 20 زائد 12 من هنا يبقى ايه؟ 200. يبقى 12 من هنا في 5 يبقى 60، وال20 يبقى 80 زائد ال120 الأصلية، يبقى انت كده تقدر توصل لليفل 200. يعني مثلا هنا عندي كايرون انا موصله اخر حاجة في الارتقاء وعمل له عمل صح وعمل له ارتقاء، فاضل له 3 نقط بس واخره 185. الجلوري ايج يا جماعة مش عارف الناس تعرف ولا لا، اخرها ان هي بتزود نقط الجلوري دي بكام؟ من 0 ل6. الجلوري ايج دي ما ينفعش اديها لاي بطل عنده جلوري اكتر من 6. يعني ايه؟ انا ممكن اديها مثلا للكاهن العظيم جريف سيج اهي، واعلي الجلوري بتاعته، تمام. بس لو حبيت اديها الكايرون هو اوريدي اول صف خلصان، اديها الشايرون ده مش هينفع اصلا. فعملوا هم حاجة جديدة في اللعبة، فلازم ان انا عشان اعلي كايرون لازم اديله تشايرون تاني، او عملوا حاجة جديدة في اللعبة علشان الايه، في الابطال النادرين وكده اللي هو ميجا، سموها ميجا جلوري، دي ممكن تديها البطل في اي وقت حتى لو الجلوري بتاعته عدت 6. يعني اهو ممكن اديها شايرون يبقى اخره 190 بس. فدي انت ازاي تجيب البطل وازاي تطلعه الليفل 100، تمام. طبعا انت في اولويات ترفع مين وتعمل ايه، بس في اللعبه دي يا جماعه يستحسن ان انت بدل ما يكون عندك، دي مشكلتي في اللعبه لحد دلوقتي، انا ركزت تقريبا على ناس كتير قوي، هو اللي احسن ان انت تركز على ناس معينه تخليهم اقوياء جدا وتبيلد التيم بتاعك بس. فدي ازاي تجيب الابطال وازاي ترفع مستواهم وازاي ممكن مستواهم يترفع لحد ليفل 100 بس. سلام واشوفكم في فيديو تاني.